جيت نعاود لكم اكبر شمس العشية وقعت ليا. وقعوا لي بزاف، ولكن هذه اكبر شمس العشية وقعت ليا. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. نعاود لكم شمس العشية اللي وقعت ليا. واحد المرة احنا ما عندناش ثلاجه في دارنا، ما عندناش ثلاجه، وانا كنت خدامه الصراحة ديك الساعات في ال ménage، وزعما هادشي ما طراش بزاف. ونط كنقلب في فيسبوك بحال هكا، بانت لي واحد الثلاجة نقية زوينه، ما غالياش، قال لي شي 40,000، مهم 2000 درهم. قلت صافي همزه، وثلاجه باقا جديده، شي واحد مولاها برا، ومهم مهم ثلاجه باقا زوينه. صافي نط كنهضر مع داك اللي حط ديك ال post تاع الثلاجه، كنهضر معاه. قلتها لماما وداك الشيء، وريتها ليها، عجبتها. صافي قلت غادي ندير لهم المفاجاه. درت ساعة درت لهم المفاجاه، ماشي المفاجاه. هضرت معاه، وزعما انا صافي بكثرت انني ما بغينا الثلاجة اللي خاصنا الثلاجه، وانا كاينه في واحد المدينة ومول الثلاجة كاين في واحد المدينة اخرى. باش تعرفوا راه والله الا الكلاخ الكلاخ لمن عطاه الله. انا كاينه في مدينة مراكش وهو كاين في مدينة بن سليمان. نط المهم كنصيفط ليه، عطيت ليه النمرة ديال الواتساب باش زعما نتواصل وداكشي. صافي قلت ليه خويا انا راه كاينه في مراكش وصافي زعما بغيت ن annuler، صافي ما بقيتش بغيت. ويقول لي لا، واحد الشيء اللي قناع. شوفي راه واحد السيد تيجيب لينا البياسات من مراكش، عنده الكاميون، غادي بغا يجي لمراكش هاد الليله، غادي نصيفطوها ليك معاه. ياك اخويا؟ والله يرحم والديك، الله يجازيك بخير. قلت ليه اييه. قال لي ولكن انا باش نعرف بلي راه بغيتي الثلاجة بصح خاصك ضروري تسبقي ليا شي حاجه. قلت ليه وانا بغيت الثلاجة وما بغيتهاش، ما نضيعش معاك الوقت وهادي وهادي. زعما قصحت شوية في الهضرة في الاول، من بعد اختي كلا ليا العقل. صافي بكثرت ما بغيتش الثلاجه، عطيت الفلوس، مشيت صيفط ليه الفلوس، صيفط ليه 26,000 ريال، 1300 درهم صيفطها ليه. ايوا الكالاخ ديالي، صورت ليه الكود وصيفطو ليه، صورت ليه داك الكود وصيفطو ليه، ودوز ليا الراجل اللي بغى يصيفط معاه الثلاجة. غير انا غير هو هذاك، وبدل صوت: اختي حنا جايين اليوم، انتيا كاينه هنايا؟ صافي انا قريب لتما، انا غادي نجي الحي الصناعي وغادي ندوز نحط لك الامانة تاعك. قلت ليه يا خويا مرحبا، ديك الساعة انا غادي نعطيك الكماله. واخا. قال لي المغرب تكون، المغرب ان شاء الله. قلت ليه صافي واخا. ايوا المغرب جات وانا نسيق الدار وجمعتها. قلت للسيد زعما يبي يدخلوا الثلاجة وتبقى الدار مرونة. المغرب جات، ها العشاء جات، على 10 الليل، على 11 كنصوني على هداك السيد. الا جاوبنا اليومين هذا جاوبني شي حد اخر، ما عمرو باقي ما جاوبنيش، ما جاوبنيش. من وراها مشينا للفيسبوك كنقلب، لقيت الفيسبوك تاعو bloqué وحدني. المهم انا كنت سكرينيت السمية وهداك الشيء، نط صيفط نط دخلت عطيني واحد لا سميتو كنقلبو عليه، حيت صيفط ليا la carte ديالو وداك الشيء، mais هذيك la carte 100% ماشي تاعو. ما عرفتش انا، دري باقي صغير وداك الشيء. موراها بقينا كنقلبو، بقات اختي كتقلب، لقات ولد عمو. قالت لي هذاك، قال لي هذاك انا كنعرفو، راه من الفاميليا تاعي، وداك راه نصاب، نتوما اللي تقتو فيه. في الفيسبوك ديالو ولد عمو كبير وداك الشيء. قالت لي هذا لينا وهذا لينا. قال لها سيروا ديكلاريو به. صافي اش غديكلاري واحد نتيا فين هو فين، ما كان ما ديكلاري ما كان ما ديري. وهذه هي اكبر شمس العشية وقعت ليا. نعلمكم ما باقيش تيقوا والله، والله يسهل عليا ربي ان شاء الله باقي نشري الوالدية الثلاجه. والله الا ديك الساعة ما كايناش، ومن بعد مشاو شراو وحده زعما هي قديمة وداك الشيء، تيديبانيو بها مرة كل مرة كيجيبوا لها المعلم. والله يسهل عليا ويفتح عليا ان شاء الله يا ربي باش نشري الوالدية الثلاجة ان شاء الله. ايوا هذا ما كان، تلاقاو. يلا اللي طرات لي شي شمس العشية بحالي يقولها ليا، يعاودها ليا.